السلام عليكم. دائما في مدينة تيارت، أنا في محطة المسافرين مدينة تيارت. donc ندخلوا ونشوف. أنا نشوفوا الداخل، يعني تشوف هذا كاع مكسر هنايا، كل شيء راه مهرس منا. راكم تشوفوا. هذا كاع راه مهرس، هذا تاع الداخل. نزيدو نشوفو برا السطح تاع انا هنا على برا، يعني تشوف السطح كاع راه ناقص، راك تشوف فيه. الكراسي باش يريحوا برا ما كاش، يعني صحاب passagers هادو تاع المسافرين ما كاش كراسي هنا برا، حتى الداخل في القاعة ما كاش، كاين حاجة قليله اللي عند الطابلو برك، كاين داخل اللي عند الطابلو اللي قبلوا الطابلو يعني تاع الحافلة اللي باتي، بصح منا كاع ما كاش. حنا نديرو نداء ان شاء الله للسلطات باش يزودوا لهم الكراسي باش يريحوا تاع المسافرين، وتشوفونا بعض البلايص شوية يعني كارثة. هيا هذا نداء والسلام عليكم.